بكم خوتي، موضوع هام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم في قناة خوكم فيكا. أنا خوكم، شتيتو ولا ما شتيتوش؟ خوكم خاكم. المهم خوتي العزاز، كنت ندور في الانستغرام حتى خرج لي الفيديو تاع هذا الإنسان، شوفوا معايا. واللي هو طريق شريعة يا خوتي، اقسموها ورواحوا بالداله، ما تجوش كاع في ضربه. خيرتوا كاع الخميس، طريق الجزائر مغلوقه، وفي الهبطه اللي يسيبوه رافد حبه ثلج، السبيغه نبدلوها له. والله sérieux حبيبي، راك من نيتك تحكي؟ est-ce que راك تقصر؟ est-ce que راك تحكي من نيتك؟ والله ما فهمت حتى حاجة خوتي. اللي فهم يفهمني. والله انا يبان لي يحكيو sérieux، على خاطر اذا كانوا يحكيو sérieux même حنا راح نحكيو معاهم sérieux. فهموني برك. سرقونا كاع خلي الشريعة يا ربيع، الثلج ماء نسحقوه كاع، الجزائر تسحقوا الماء. على راكو تدو فيه ترموا فيه برا، يروح راكم تدو تعاودوا له البيع. ما فهمناش. تروح تلعب تضحك كورة، اجي تجي تعمر. ديروا له sirop، كولو la glace. وكراسك هي هي باش نرتاح منك. وجهك كاع ما يعرقش حبيبي، اسمح لي. واش تحكي؟ الثلج ويديو معاهم الثلج، ثلج تاع ربي حبيبي، ثلج تاعك انت؟ ثلج نتاعك؟ كلش الطبيعة تاع ربي حبيبي. لا حول ولا قوة الا بالله. اللي فهم يعطيني رايو في les commentaires. est-ce que السيد راهو يحكي من نيتو ولا راهو يقصر؟ والله ما فهمت حتى حاجة انا. اللي فهم يفهمني، وما تنساوش تابطوا وتشتركوا لنا في القناة. خوكم فيكا يحييكم ويموت عليكم. السلام عليكم.